لعبتهم بس هسه. ام جبار ابو الشربت. عليه عفوا الضحك. الف مرة قلت لك عبود تجيبوا لي اياه، واللي ما يجيبه خلص عليه. انا قلت لهم من هذولي سنة كاملة يدورون عليه ما جابوه. قلت لك هذا كان فين جاي؟ حسون، انت وميرو روحوا جيبوا لي عبود وتجون. واذا ما جبتوه تعرفوا شنو وضعيتكم. يلا يلا. الله عليه غيث جعفر، ركز وياي انت كمان. هذول طلبوا المهمة، واذا ما دبروها انت خلص عليهم. تمام سيدي. روح الحقهم يلا. انت المنتظر هنا. يلا يلا امشي، كأنك كذا اسود. حبيبي اخوي، جيت لك المراجيح، بعد شتريد؟ اليوم اونسك وافرك ولا عبد. مشكور خويا، بس انا عطشان. هسه راح اقعدك بمكان اجيب لك ماي واجي على السريع. يلا. يلا. المهمة لازم ننفذها. بس المهمة الصعبة. الضحية. هم ذولي. امشي يلا وراهم. جينا.